كريم مصون إليكم واحتراما السادة الأفاتارات، حيا الله وجوهكم الطيبة يا أخي، وبلغكم الله الأماني والمقاصد. طبعا أنا عندي مشكلة يعني في المدحة دي، والله المدحة دي بتسري في الروح بشكل ما طبيعي. اللي زي ما قلت لكم في اليوتيوب اكتب مدحة الصحوة، الله الله بتلقاه كويس. حاجة جميلة كده. فآخر بيت قال لي أنا جالس أولي الخير واستأثر مودتهم إن لم تجدهم فذكر الله يكفيك. ليه؟ قال لي فالصالحون إذا جالستهم نفعوا بين الورى وجليس السوء يؤذيك. فتحياتي وسلامي لكم. والله يا جماعة الزول مشغول يعني حقيقة وانتم مشغولين، لكن كده نتكلم شوية يا جماعة ونتونس. أولا الوضع الآن يا جماعة قوات الدعم السريع، الوضع الميداني، الوضع العسكري، الوضع السياسي اللي نحن شايفينه يا جماعة. ما ممكن الدعم السريع ده عنده حاجات كده مرات بيعملها ما تقدر تفهمها ذاته. هسه الناس يصحوا من صباح الرحمن يلقوا مش الدعم السريع مش ضرب الفلول في مكان معين. الدعم السريع انت عارف، انا في حاجه اكتشفتها ما اعرف انتوا مركزين مع الدعم السريع ده. ممكن تمشي البقاله بالمناسبه وتجي راجع تلقاه استلم فرقه شغله. حتى انا كنت متابع الاحداث بتاعت سوريا دي عن كسب، انا شكيت انه استعانوا بالدعم السريع رغم هنا، لكن شكيت انه استعانوا بالدعم السريع. لا بشار الاسد قبل ما يتلفت لقى نفسه ما في. فبنفس الطريقه الدعم السريع تمشي هنا تجي تلقى خش الجزيره، تمشي بجاي تجي تلقى استلم الفرقه كذا، تمشي بجاي هسه الناس كانوا نايمين امنين مطمئنين الفلول دي الى ان اتى امر الله. فكان فجاه الدعم السريع استخدم وسيله الطيران اللي هي بتاعت الطائرات المسيره اللي هي القتاليه او الانتحاريه تحديدا. طيب الجيش لو لاحظنا يا جماعه ما قاعد يطلع النوع ده من الطيران من بدايه الحرب. ويا جماعه الجيش ايضا هو يعني زي ما قلت لكم والله يؤسفنا ما قاعد يحدث له. يا جماعه والله الجيش اللي بنعرفه نحن والله ما داير المشاكل دي ولا، لكن طبعا الفاشيه اللي بيتعاملوا بها مجموعه من ضباط الاخوان والنظره العنصريه، الكلام في اشياء كثيره كده هي اللي لخبطت الحكايه دي. طيب الدعم السريع الليله ضرب منطقه اللي هي المعاقير معسكرات هناك بتاعت فلول بالمسيرات الانتحاريه. يعني مسيره بتجيك انت ماشي، المسيره ما بتجيف وتصور وتضرب وفي الميديا لا ده هو لا ده ما هو لا ما في كلام، ما في مساحه يا ولدي الزمن. فالدعم السريع نفذ الشعار بتاع جاهزيه سرعه حسب بسرعه. طيب الانباء عن القتلى بالمناسبه في احصائيات تفوق ال 200. ما تسمع عليه كلام احمد دلال الطيب وديل يقول لك 10 وكده، وديل كلهم ابناء الوطن ونحن الخسرانين. لكن نعمل شيء، قول لي نعمل شنو؟ إذا كان البلابسة ليل الله ونهاره بيضربوا في الطبل الرجوج وبيضربوا في أوار الحرب. الدعم السريع الليلة اليوم ده أنا بتكلم معاكم بيمتلك أقوى آلية دفاعية بتاعت اللي هي المدافع في أفريقيا. أنا بتكلم معاك اللحظة دي، فضل لهم 5 تأشيرات وينتهوا. أنت خليك عايش في الوهم ده لغاية ما يعني أنت ما قال للناس دي كثير مننا إنه نعقل يا جماعة. من البدايه بنكذب والدعم السريع ده انتهى والدعم السريع انتهى. وين وجود الجيش الان؟ وين؟ سؤال، وين وجود الجيش؟ بلبوسي وين وجود الجيش؟ الجيش الان ايها الساده في 5 ولايات. ولايه القضارف وحوصر بالفاو. حوصر بالفاو لما استلم الدعم السريع. طيب عندك ولايه القضارف، ولايه كسله، ولايه بورت السودان، ولايه نهر النيل، ولايه الشماليه. واذا جينا نتكلم مثلا نهر النيل الدعم السريع ذاته شال منها جزء، شاف انه من الافضل انه يدخل المناطق دي. طيب امس عامل هجوم اللي هو على ارتكازات الجيش المتواجده في منطقه التمتام في الولايه الشماليه. لذلك بيقول لك دائما اشعل الدخان الكثيف لتغطي الهدف اللي انت عايز تعمله. ده من قوانين السطوه زي ما بيقولوا. فبالتالي الدعم السريع اشعل نار كثيفه، والاعلام تحدث عن بحري انها سقطت، لكن فجاه هبت راجمات الحق. فهنا رجال القارعه تحديدا، واللي انا كاتب حتى العنوان ده بقول سلاما عليكم انتم اولا وسلاما على رجال القارعه. رجال القارعه ديل منين يا جماعه؟ رجال القارعه ديل ناس الحاره. رجال القارعه ديل الان انا بتكلم معاكم اللحظه دي وهم الان تحت الشمس وهم بيقاتلوا وهم بيصارعوا اللحظه دي من اجل احقاق الحق. ديل الان لهم التحيه والتقدير. تحيه
قوات الدعم السريع، والتحيه للقوات المسلحه ايضا، الناس الاحرار اللي فيها اللي ما عندهم علاقه بالطوائف وكذا، والتحيه للشعب السوداني بكافه اطيافه. طيب رجال القارعه ديل الان هم موجودين، استخدموا التكتيك الجديد، الانتشار. انتوا الميديا مصدقين كلام بحري وما بحري، ده كلام الناس مو صحيح. وهتشوفوا مشروع المليون جندي الان شغال ايها الساده. انا لو اتكلمت هسه حتجيني 30,000 تليفون ورا بعض، احمد الضي مالك حارق لنا الشغل، احمد الضي ما ححرق لي، انا ساكت عليكم والله. انتوا في مفاجآت حتعرفوها الساعات الجايه ان شاء الله. في مفاجآت خطيره جدا، والمفاجآت دي حتدل على منو المسيطر في الملعب، وحتكون واضحه لكن وحتدل على قوه الدعم السريع، والقوه لله جميعا. حتشوفوا الكلام ده. ولذلك الدعم السريع دائما كانه بيقول لهم: ومن اعجب العجب تهديد الليوث بالرتوت والسباع بالطباع والكمات بالكراع. كانوا بيقول لهم الان خيولنا السودانيه خلاص، وسيوفنا مضريه، مش كده؟ لا يصدع جموعنا شديد، وجمعنا لا يراع بتهديد، بقوه العزيز الحميد، بقوه الله سبحانه وتعالى. الان انا بقول لكم انه في مفاجآت حتحصل في الساعات والايام الجايه، كويس؟ حتلقوا الكلام اللي في الميديا ده كله بيتبخر، الكلام اللي بيجيبوه من جروبات وبنزلوه بيقولوا الخموا الناس. والله في حاله بتاعت الهاء وشد وجذب للعقول وبرمجه بتاعت ادمغه حتشوفوها في الايام اللي فاتت، كانت حتتمحي من الساحه في الايام الجايه، حتشوفها بعينكم انتوا. ليه؟ لانه بالواقع، خلاص بالواقع. فالتحيه لرجال القارعه ثاني بقول اللي هم رجال الدعم السريع. النقطه الثانيه ايها الساده، رشح حديث في الميديا وفي الإعلام الرسمي أيضا عن، وإن كان في الميديا أيضا في الإعلام الرسمي وفي الغير الرسمي، رشح إعلام عن أو حديث في الإعلام عن تشكيل حكومة اللي هي حكومة المنفى. خلاص، عشان ما تشوف لي تقول لي تلبس البدله دي داير تجي يا زول الله يهديك. انا داير اطمئن، شوف على السودان، لا اطمئن على المستقبل بتاع السودان، وداير ارجع تعليقي الرياضي عشان تكون عارف. طيب بالنسبه للحكومه، هي عالميا تسميتها حكومه المنفى، وحصلت احداث زي دي قبل اليوم، سوابق تاريخيه حصلت. يعني مثلا لو رجعنا للتاريخ الهندي، مثلا نهرو اسم معروف جدا، كان هو مايل على الاشتراكيه كان جدا، ومن الناس الممدوحين. اسمعوه بيقولوا عبد الكريم الكابلي رحمه الله عليه في اغنيه اسيا وافريقيا، مؤتمر باندونج بتاع عدم الانحياز 65. احنا يا جماعه في وضع السودان الان نحن محتاجين انه يكون في وضع بتاع حكومه تباشر الاعمال. الحكومه بتاعت بورسعيد ما شغاله، دي ما حكومه كده بتاعت ناس قاعد يتونسوا، في بتاع حكومه بتاعت بس لمعوا فلان وفلان، لكن ما يعني ما في التاثير الشديد. لكل دوله زي ما قال العلامه الراحل ابن خلدون 5 مراحل لابد لكل دوله انها تمر بها. المرحله الاولى، وغالبا الكلام ده قارنه الان في السودان وفي كل دوله شفتها. السودان او في الدوله، مفهوم الدوله ال5 مراحل دي، المرحله الاولى مرحله القيام على انقاض الدوله السابقه. نقول ان قيام النظام على النظام الفات، دي المرحله الاولى لابد منها. بتجي اللبنه الثانيه اللي هي المرحله الثانيه بتاعت شنو؟ مرحله اللي هي بيكون القائد فيها خلاص استولى ووطد الحكم بتاعه واركان الحكم. المرحله الثالثه هي مرحله الراحه ومرحله الطمانينه، هي بتسود كده في اوساط الشعب واوساط الجماعه. المرحله الرابعه هي مرحله القناعه والمسالمه. اما الخامسه ايها الساده فهي مرحله اللا دوله، لانه بعد القناعه والمسالمه اللي مشت في الغلط اللي قاعد يحدث حتوديك لمرحله اللا دوله، ودي اللي حصلت مثلا في السودان وتجارب كثيره في الشرق الاوسط وحتى في الدول الامبرياليه وفي الدول التقدم. انت لو عاينت بتلقى انه في كثير من الاخطاء قاعد تحدث وكثير من الاشياء قاعده تكون. طيب الدوله بتمر بالمراحل دي، نحن مرينا بالمراحل دي والدوله دي وقعت. الان لما الناس تتكلم عن انه تشكيل حكومه جديده، ده الصح، ده الصح. ليه؟ لانه الوضع بتاع السودان الان منزلق، الوضع بتاعه داير شغل حقيقي، داير فعل حقيقي، داير آليات سياسية تكون على أرض الواقع. إذا نحن مشينا على الطريقة دي ممكن الحكم النازي الإخواني ده ما بقدم حاجة، وانتم شايفين انهم عجزوا،
ويوم يقول لك ما عرف تبديل العمله وتغيير العمله، كلام فارغ. دخلوا الناس في ربا، دخلوا الناس في كلام كثير جدا جدا. الربا ده واحد من الحياه ربنا سبحانه وتعالى توعد الناس فيه توعد ما طبيعي. فهم بيقول لك انه لا نحن عشان نسيطر. يا اخي انتوا سنه ما قادرين ترجعوا القصر الجمهوري. يا اخي ده كلام شنو؟ سنه ونص سنتين دخلنا فيها ما قادرين ترجعوا القصر الجمهوري، ما قادرين ترجعوا الخرطوم الليله وجودكم فيها ما اكثر من 7%. كويس؟ يا اخي سنه انتوا سنتين ما قادرين ترجعوا القياده العامه وما قادرين تفكوا منها الحصار، ترفعوا معنويات الناس بالكذب الليله في الميديا تقولوا انتوا في بحري، كلام كده مضحك شديد يعني. فشنو؟ لانه نعلم يعني احنا فشنو؟ السماعه دي اتعبتني يا اخي حقيقه، لكن نسوي شنو يعني؟ نتفاعل معها، السماعه ذاتها الان قاعده تتفاعل يعني، دي حاجه مناسبه مهمه، هي ذاتها لو تاي ركبتها حتتعبني اكثر. فشنو؟ الان الواقع بيقول وجود اليه سياسيه، وجود اجسام سياسيه قويه. آن الوقت الآن للدعم السريع يكون عنده الجسم السياسي اللي هو منوط به العمل الأرضي والعمل الخارجي. الليلة أنت بتخاطب لك في نظام يمتلك السفارات الضخام، يمتلك الليلة أعداد من جحافل السفراء في كل دول العالم، من أمريكا اللي هي أعظم دولة للصين شرقا لو اتكلمنا عن انت محتاج نظام تمثيل سياسي دبلوماسي بعد ده رفيع. انت محتاج تمثيل بتاع خدمه للمواطن حقيقيه. ولما يقولوا حكومه بتاعت منفى لانه هي بتكون خارج الدوائر بتاعت شنو؟ الارض. مثلا نقول يعني الليله الدعم السريع في يده في ولايه شمال دارفور ما عدا 3 4 5 كيلو بتاعت الفاشل اللي هي لسه قد تسقط في اي لحظه دي. ولاية شمال دارفور، ولاية جنوب دارفور، ولاية شرق دارفور، ولاية وسط دارفور، ولاية غرب دارفور. كويس؟ طيب ولاية شمال كردفان ما عدا قيادة الجيش فقط. كويس؟ وذاتها هي قد تسقط رغم انه الحصار انهك جدا. طيب ولاية جنوب دارفور. كويس؟ وتوقعوا قد يكون ايضا في برضه حركه للانصار برضه بتاع الدعم السريع برضه زياده هناك قد تكون. والتحيه للمتحدث الرسمي امس ايضا بتاع حركه جيش تحرير السودان عبد الواحد محمد نور. الموقف الثالث اللي هو يعني شوف سبحان الله الفاشل دي كانت امنه مطمئنه بالله. شوفوا مناوي باع اهله للمره الثانيه بيخدع فيه. مناوي ده زول لا قروش تدفع له $1,000,000 مليونين 15 يجي يحرق البلد كلها. مناوي ده هو صاحب المجازر التاريخيه اصلا، هو اصلا اول زول يقعد مع عمر البشير وقع معه اتفاقيه يعني، والبشير بيقتل في اهله. مناوي ده عداؤه الحقيقي ما مع الدعم السريع، ما تسمع الكلام فارغ، هو بس لانه عنصري، لكن المناوي ده عداؤه مع الجيش المفترض. كويس؟ فنسال الله سبحانه وتعالى انه يثوب لعقله شويه، ده لو لقى مساحه هو ذاته ثاني مناوي. طيب الفاشل دي الان فضل منها دي بس، عندك شمال كردفان، جنوب كردفان، وعندك غرب كردفان، دي 3 ولايات بالاضافه لولايه دارفور شنو؟ الخمسه، دي تابعه لانه دي فيها الدعم السريع، بالاضافه لولايه الخرطوم الكابيتال سيتي دي. كويس؟ العاصمه دي، العاصمه المثلثه، ما عاصمه عبد الرحيم حمدي كويس ولا المثلث بتاعه. طيب العاصمه دي فيها الدعم السريع بنسبه بتاعت اكثر من 90%. يا انتوا بتقولوا لي يا احمد الضي الكلام ده ما صحيح يا جماعه. ما ممكن انا اكون طالع من صالحه غرب ام درمان، هي تقع في الجنوب، انا ما اعرف ليه بيكتبوها دائما غربا وفي التصنيف كده. طيب صالحه انا اكون طالع منها لغايه حدود تشاد اكثر من 1200 كيلو لغايه نهايه الجنينه وبدايه حدود اللي هي قريه ام طليحه اللي هي في دارفور في تشاد. انا ما القى ولا عسكري يا جماعه بتاع جيش، ما شفت ولا عسكري بتاع جيش، ولا القوات المشتركه. ما المشتركه اللي بيسموها الجديده دي تعبان لكن شنو؟ القوات المشتركه اللي كانت زمان حدوديه دي اللي كانت قويه دي ذاتها ما في. طيب الدعم السريع بيجي عنده 9 ولايات زائد ولايه الجزيره، الولايه الاقتصاديه الكبيره جدا للسودان، العمود الفقري للسودان. دي 10 ولايات كده في اليد، صح ولا لا يا جماعه؟ 8 ولايات، 5 دارفور، 3 كردفان، الخرطوم، الجزيره. دي 9 ولايات اللي هم 5 دارفور، 5 ولايات دارفور، 3 كردفان، الخرطوم، الجزيره، 10 ولايات. بالاضافه لانه زي ولايه النيل الابيض اصلا هو مستلم اكثر من 75%. قواته الان اللي هي موجوده بدفاعاتها وموجوده بقتال اكثر من 20 كيلو جنوب كنانه، وكنانه دي معروف بتقع وين. طيب لانه كنانه انت بتلقاها اللي هي بعد ده خلاص من الحتات كده اللي بعد الدويم والمناطق دي يعني. طيب
بالاضافه لانه عندك الحصار حتى الفاو اللي هو بقى خانق القضارف، وعندك ولايه سنار بشكل كبير هو المستلمه. دي عندك 11 ولايه كده في اليد، بالاضافه للنيل الازرق اللي بقى مستلم منها الجزء الكبير. بقت كم ولايه؟ 12 ولايه. 12 ولايه. الجيش هناك عنده كم؟ لو مسكناه زي ما قلنا القضارف، ولايه كسله، ولايه بورسودان، ولايه نهر النيل، والولايه الشماليه، وجزء اللي هو من النيل الابيض دي فقط جزء خلاص اللي هي على كوستي والمناطق دي. اللي عنده يا جماعه قوه اكثر في الارض هو اللي بيشكل الحكومه الجديده، هو اللي بيكون عنده السي، هو اللي بيقعد معاه المجتمع الدولي. المجتمع الدولي الليله بيتهرب من ملاقاه البرهان ليه؟ لانه ما عنده وجود. المطلوبات بتاعت العمل السياسي الان بتقول عندك قوه في الارض. طيب اذا كان زول خط يده على كل الموجود في الارض كده، كيف ما يكون حكومه؟ ما يتدير حكومه بعد ده. هي حتكون حكومه سلام، ما حتكون زي ما بيروجوا لها البعض، هي حتكون حكومه بتاع السلام، حتنتزع الشرعيه وحتنصل المجتمع الدولي من حكومه برهان، حتعرض الحكومه بتاعت برهان، لانه برهان حكومته تعبانه، المجتمع الدولي بيتعامل معاها كده كظل باهت لنظام الاخوان، ما قاعد يتعامل معاها كجسم لامع بذاته كده، لا، وانما يمر من خلاله الضوء فقط يعني. فبالتالي اصبح حتى البرهان وناسه اللي هم منطقه الفيزياء بيقولوا شو المنطقه المنخفضه التي يكثر عليها الضغط الرياح، فبقى ما عندهم الوجود ده. فما في طريقه غير تشكيل حكومه خدميه. المواطن بيعاني، المواطن الان في المستشفيات، في مشاكل في العلاج، في ازمه بتاعت مجاعه، السودان جيعان الان. لا كده واضح. السماعه. طيب السودان الان بيعاني من شح يا جماعه في الغذاء يا اخواننا، الزراعه تضررت، خلاص الحياه تضررت، السودان الان محتاج لانه يكون في اعانه. السودان الان المجتمع الدولي فاتح يدينه ليه؟ والاخوان المسلمين هم اللي قافلينها، لكن ثاني ما حيقدروا يقفلوا ان شاء الله ما حيقدروا. فشنو؟ الان بقى التقرير اللي حيطلع حتى اللي هو جاي كويس، والتكالب بتاع المجتمع الدولي بقى للمصلحه الان. هم نعم، انا بقول لك، انا بتذكر حضرت فيلم امريكي. شوف انت تابع انت قاعد تحضر شنو؟ كون واضح معي صريح على كده، قاعد تحضر ام بي سي 2 ولا ماكس ولا ميكس ولا قاعد تحضر شنو كده بالضبط؟ شوف الافلام اللي بتنتج في بوليوود دي، ركز فيها كويس. نفسها اذا كانت بتنتج في دول ثانيه، لكن هوليوود، السينما بتاعت هوليوود تحديدا خلاص عايلها. شوف في قاعده اول حاجه خدتها وانت قاعد تشاهد كده، اديني يوم واحد كده في فيلم من الافلام الكلاشينكوف الروسي ده انتصر على القناصه الامريكيه ولا على الام 16. ما في. داير تعرف البطل اللي حيفوز في الفيلم، شوفوا شايل شنو السلاح بتاعه. اذا كان البطل ده شايل كلاشينكوف وشفت الخشبه بتاعته، ده ما ده ما البطل يعني. لكن اذا شفت شايل السلاح الامريكي ده فايز، ده البطل. خلاص سينما هوليوود حقتين الليله كامريكا، ما حروق لك انت، حروق لي سلاحي انا شخصيا، حروق لي كده. طيب انا اتذكر حضرت فيلم بتاع واحد كان اتهم بقتل الرئيس الامريكي في الفيلم، اللي هو ممثل شهير جدا يعني. فاتهم بمحاوله قتله، والطلقه جات في اسقف اللي هو وما حصل هناك. طيب هو هرب وتلقى العلاج، اللهم لغايه ما النهايه حققوا معه وطلع بريء، يعني ما هو القاتل. طلع المجرم سيناتور كان امريكي في الفيلم، سيناتور خطير جدا. في النهايه جه يتكلم معاه في مكان جبلي كده جليدي كده يعني. اظن جزء منكم يكون شاهد الفيلم، الفيلم ممتاز جدا يعني. فشوف انا سايق لقيته قاعده، في قاعده انا حفظتها من الفيلم ده ودي اللي انا مركز معاها. في الفيلم ده قال لي يا ولدي اعمل معي، اشتغل معي. قال له كيف اشتغل معك؟ كويس انا حر ما بشتغل معك. قال له اعمل معي. فقال له يا اخي انتوا ارتكبتوا جرائم، وانتوا كسيناتور انت كنت داعمه في المجلس هناك، ولانك انت قال له تقريبا جمهوري او ديمقراطي، ما يهم، مهم المعلومه. قال له لانك انت جمهوري او ديمقراطي فمتعصب كده ونايم. فرد له قال له كلمه، ركزوا في الكلمه دي يا جماعه، ثاني ركزوا فيها. قال له يا بني لا جمهوري لا ديمقراطي لا يمين لا يسار ولا سنه ولا شيعه، شنو؟ قال لي الحقيقه ان هنالك اغنياء وفقراء، انتهى. انا بالنسبه لي الفيلم ده لخص لي اي حاجه. بالنسبه لي المقوله دي اللي انتجت في هوليوود دي ذاتها وظهر الفيلم كده، بالنسبه لي دي خلاصه الفيلم، ودي خلاصه اغلب الافلام بالمناسبه.
حقيقة العالم هنالك أغنياء وفقراء. تقدر في نظام الكورونا لما كان العالم كله بيتكلم عن كورونا، تقدر ترفع فيديو في اليوتيوب تقول انه يا اخي في مشكله بتاعت ما في كورونا؟ ما وزاره الصحه هتحذف لك من اليوتيوب، وزاره الصحه العالميه هتخاطب اليوتيوب طوالي وناس في اليوتيوب ذاتهم حيحذفوه. يا جماعه نحن العالم ده بيتعامل بالسياسه النفعيه البراغماتيه. لما ميكافيلي اهدى الكتاب بتاع الامير خلاص للامير اللي هو قال له يا اخي امسك الكتاب ده، قال له الدين اداه ملكيه للسيطره على الشعوب. العالم ده لما انتهت الحرب العالميه الثانيه قعد اللي هو وينستون تشرشل الرجل الضخم جدا رئيس الوزراء اللي كان يمزح مع برناتشو الممثل الشهير، قال له من يظن ان هنالك مجاعه في بريطانيا يعني لانه كان نحيف جدا. فبرناتشو عائله قال له ومن ينظر اليك يعرف سبب المجاعه. فهو كان ضخم جدا يعني يملى 5 7 كراسي ما شاء الله. فالمهم وينستون تشرشل ده كان رجل خطير في السياسه. بالمناسبه برضه العالم برضه فقد ثعلب السياسه الامريكيه بالمناسبه، والعالم هنري كيسنجر توفى اللي هو في الفتره اللي فاتت كويس. هذا الرجل نتحدث عن ما شاء الله عن كثير من الحاجات كويس. هذا الرجل يسمى ثعلب السياسه هنري كيسنجر، مات بعمر 101 او 102 عام. فالمهم الله يجزاك انا نسيت انا قلت شنو اخر حاجه على هنري كيسنجر انا ذاتنا هنا فشوف العالم ده بيتعامل. ايوه ميكافيلي قال هكذا الكتاب كويس. بعد ما جو وينستون تشرشل اللي هو الرجل الضخم ده نهايه الحرب العالميه الثانيه، العالم الوقت ده فقد كم؟ مئات الالاف قتلى وجرحى ومشوهين. من وين؟ في اليابان. اوكي؟ فقد الملايين من الجنود الالمان والمواطنين الالمان والبريطانيين وكذلك الفرنسيين وديل كلهم. قعد وينستون تشرشل قعد معاه روزفلت الرئيس الامريكي وده رئيس الوزراء البريطاني اللي هو تشرشل، وهناك اللي هو فرانكلين روزفلت، والثاني اللي هو كان ستالين بتاع الشرق اللي هو شرق العالم الروسي الدب الروسي. فجلسوا بيقوا شنو؟ المنطقه دي بتاعتي انا، لا دي بتاعتي، لا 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 ما بتنازل. شوف المانيا الشرقيه دي بتاعتي انا، لا لا المانيا الغربيه، لا والله الناس شغالين مفاوضات ايام طويله قسموا العالم له. وليه طيب لما هنري كيسنجر ده لما حرب فيتنام اللي استمرت العقود الطوال واستمرت ليه هنري كيسنجر استطاع يقنع انه يطلع الولايات المتحده زي الشعره من العجينه منها رغم انها اضينت امام العالم الوحدات اخلاقيا. ليه قدر اقنعهم بالحاجه دي؟ هنري كيسنجر ده ذاته في المفاوضات ذاتها في حرب فيتنام وما فيتنام كويس، والامريكان رغم الخساره الكبيره اللي تلقوها انذاك والصفعات المؤلمه، لكن رغم ده في النهايه قدر العالم يا جماعه ما شغال بالعاطفه، العالم شغال انا مصالحي شنو؟ انا داير فلوس العالم، ايوه العالم ده داير قروش، تعال ادفع قروش كذا كذا، انا بعمل لك كذا وكذا وكذا. انت لو مفتكرها بالعواطف ما كان في زول مات ساي يا جماعه كده وما شالوا له حقه. فزي ما قال البرت اينشتاين رحمه الله عليه كويس 1955 توفى قال سيكون نهاية لهذا العالم ومشهد آخر، نرى المظلوم يقتص له ونرى القاتل يقتل ونرى، قال حيكون في مشهد ثاني لأنه هو في النهاية من أهل الكتاب يا جماعة، هو يهودي يعني في النهاية عارف إنه الله سبحانه وتعالى موجود، عارف الدين، عارف أيضا يعني ما زي اللي بيقول ما في، عز الله تعالى. فعموما لما اتشكلت الحكومة كان في الهند في سابقة في الستينات. يا أخي لو رجعنا لفرنسا، فرنسا الليلة أشهر رئيس فرنسي مين؟ ماكرون؟ لا اسمه انه ده يا اخي كان اول ما جه شكل رسول الاليزيه ده اللي هو بيتوجوا فيه الرئيس دائما في فرنسا فرانس اولاند، لا ما هو جاك شيراك يا اخي اللي بيشبه جوزيف بلاتر، لا ما جاك شيراك، اهمه شارل دي جول ده معتبرين انه اعظم رئيس يمكن يكون لامريكا يعني. شارل دي جول اللي عليه المطار العالمي ذاته بتاع فرنسا، شارل دي جول ده ما شكل حكومه بتاعت منفى في يوم من الايام. ليه؟ لأنه الوضع كان متطلب الكلام ده، وإنها نجحت حكومته خلاص، والعالم بدأ يعترف، وحصلت في سويسرا أيضا بالمناسبة، العالم بدأ يعترف، وحتى في أفريقيا ودي أمثلة إن شاء الله هنجي عليها برضه خلاص في الفترة الجاية، العالم بدأ يعترف به. الآن العالم السودان عندك دول حواضن إقليمية معك، وعندك مجتمع دولي، ديل واقفين معك، ديل حيأيدوا حكومتك. زي ما في دولتين أيدوا مثلا حكومة اللي هي حكومة بور السودان، برضه كمان في دول هتقوم كذلك هتأيد
اللي هي الحكومه الجديده. وانت يا جماعه دايرين السودان ده يشتغلوا دايرين يقعد؟ لا ما يقعد بعد في ما لا معلش يعني ما كمان الزمن ماضي والاحداث تمضي كويس. ومضى مثل الاولين، يعني حتى الاخوان المسلمين بيقولوا الله سبحانه وتعالى بيقول ومضى مثل الاولين. خلاص فاتعظوا من القصه دي. فالكلام كثير جدا، والان تشوف السودان يعني تتاسف في كثير من الحاجات. الحاجه الثالثه يا جماعه، الاعلام بتاع الفلول يتحرك في نقطه اللي هي نقطه شنو؟ الفتنه العنصريه، ومحاوله انه يعمل فتنه عنصريه. يا الله هؤلاء الناس يعني ضل عنهم سعيهم وضل ما كانوا يفترون. الناس دي قالوا في فتنه بمكونات الدعم السريع. والله اطمنكم ما في اي فتنه يا اخي. هو بالمناسبه اللي في ذاتهم هم ما مقتنعين بها، لكن بيخلوا الناس اعتراح يعني. بعض الفيديو الدهماء يمشوا في الموضوع. شوف انت دايما ما تكون اداه يلعبوا بك. انت اي خبر ما تحققت منه ما تنشر. ما شوف ممكن اي زول يغشك. زي مثلا يجي زول يقول لك يا اخي قاطع احمد الضي مثلا، او قاطع اللايف بتاعه، اوكي قاطع. لكن الزول اللي بيقول لك ده هو يجي يخش بحساب ثاني بشاهد، انت اللي حتضيع. انت هيقول لك قاطع فلان في الجروب بتاعكم، في الشله، في الحله، في اي مكان. زول بيقول لك اسمع انت قاطع ده ونقاطع، بينشر طيارات الكراهيه كده بين الناس. ده كذاب، ده بتلقاه هو قاعد يصالح الزول ده كويس، لكن بيحطك انت في وش المدفع. تكون اذكى من كده خلاص. والا فانت حر يعني، بالايام بتعرف ان شاء الله المثل ده. فالفتنه قالوا نشروا جروباتهم يتكلموا فقط عن انه في قال شيء، وبجيبوا ناس ذاتهم ما عندهم المقدره كده حتى الخطابيه، ولا يعني ضيقين الافق جدا، فبيتكلموا تعبانين. فشنو؟ قالوا انه في فتنه. يا جماعه ما في فتنه، في فتنه يا جماعه ما في فتنه يا اخي. يا اخي بالعكس يا اخي، الناس يدوا في تناغم وسلام وطمانينه. الدعم السريع ده يا جماعه ما شغال الان بالقبيله. الدعم السريع شغال الان بالعمل الوطني. هو برحب لما اول ما طلع مقترح من سياسيين قالوا حكومه السلام الدعم السريع، قال احنا ممكن نتعامل مع اوكي، لانه داير السلام الان في الارض. ما زي اللي بيجوا يقول لك لا والله حرب وقتال، هذا تعبانين. هو في واحد مش شال سلاحه، هو في واحد مش شال سلاحه ومش قاتل. تلاقي قاعد بين السودان كان في الامارات بجاي في اي دوله، تلاقي احنا انت شيل سلاح وامشي قاعد تسوي شنو؟ وانت كلام فارغ ساي يعني، وزارته عارفه الكلام. طيب عموما الحديث طويل يا جماعه. الفتنه العنصريه ما في فتنه يا جماعه، ما في قائد داير يشقى، هذا كلام فارغ ساي. الدعم السريع الان بيركز جهوده على الانتصارات، وفي احداث ضخمه حتشوفوها الساعات الجايه والايام الجايه ان شاء الله. الشعر حق صقر كويس في الايام الجايه. فيعني انا طبعا مرات لما نسرح في موضوع بنسى شويه. فالمهم بيذكرونا الشباب يعني بيقولوا فشوف انا بقول رساله للدعم السريع من هنا بالنسبه للناس اللي بتقول انه في فتنه عنصريه وفي كلام فارغ، وفي سلام مجتمعي مش في عنصريه. في ودي ما بيتقاتلوا حتى وان كان شنو ده، ما بقاتلوا بعض يا اخوي. هي انسوا على الكلام الفارغ ده. بيقولوا شنو؟ انا بقول لهم من هنا اخيرا هبت شموخ رياحكم، واخيرا هبت رياح شموخ ابائكم لتنفض وتزيل غبار الزمن الطويل. آن الأوان لأنه كل الغطرسة تنتهي. آن الأوان إنه الناس تصل للأهداف بتاعتها المطلوبة والمترامية. لم نكن ضعفاء في يوم من الأيام، لم نكن الأضعف في يوم من الأيام، ولكن الفرقة هي التي أضعفتنا. لكن قولوا لي بربكم أين الفرقة امام هذا الحشد العظيم؟ شوفوا في السودان يا زول الناس بتبايع كل لحظه والثانيه، تقول لي قال في انشقاق يا جماعه كذا دي مساكين. فشنو؟ بل بالعكس هنالك تعاضد، هنالك ردم للهوه وسد للشق ورتق للفتق. المساله ما مساله بتاعت انه في صراعات ولا كده. الرساله الاخيره يا شباب واللي انا بختم بيها خلاص اخواننا الشباب ابناء دارفور، لكم التحيه. ما مناوي دي يوريكم ساي الحرب، مناوي في النهايه بيصرف ملايين الدولارات وبيهرب المانيا وبخليكم انتوا، وتاني حتيجوا تنبذوه زي الاول، وتاني حتسوقوا في نفس النقطه، قصه زروق وما ده كلام ساي يا اخي. والله جاء الميديا دي مرات تقول الدنيا دي قامت فوق وتاني. شوف في شائعات كثيره ما عندها اي اقدام تمشي عليها، ما تمشي عليها. فكره بدون سيقان كده زي ما بنقول يعني في المصطلحات، فكره بدون سيقان. فنحن نطلع من الحكايه دي ونخلي الديجوماتيقيه اللي هم بيتعاملوا بها في
الفترات الاخيره دي كويس، ده بدل على العجز. انت لو منتصر ما بتكذب نهائي، بالعكس بتجيب الدليل والبرهان. تاني ناس الكيزان كذبوا وقالوا نحن استلمنا حته، قول لهم اطلعوا لنا الفيديو، قولوا الان الساعه كذا واللحظه كذا ويوم كذا وبالشهر العربي كذا، كمان نضيف لها الشهر العربي كمان. مالك رمضان قرب، فضل لي شهرين كمان، مالك انت كويس شهرين وحاجه. فشنو بالساعه كذا وفي الشهر العربي كذا، لو جمادي الاولى، لو جمادي الثانيه، لو ربيع، لو شعبان، لو ذو القعده كويس. وكذلك في الشهر الافرنجي الليله ديسمبر، الليله اكتوبر، الليله وابريل اكتوبر جاي، ابريل اكتوبر جاي ان شاء الله. الناس اللي ماتوا ضحايا حترد الدين بايديك. نحن الان في لحظات هي الحسوم، ورجال القارعه هم في الملعب وفي الميدان. فيا ابناء دارفور الاكارم ما تسمعوا يا جماعه، ده مخطط عنصري. يا جماعه انتم متذكرين حاجه؟ الدعم السريع ده لما دخل 33 كيلو في شندي، كل الابواق الاعلاميه المحسوبه على المناطق دي اللي هي واقفه ضد الحق، ما بتكلم في ناس واقفين مع الحق، كلها بدات تتكلم عن انه لازم الدعم السريع يخش المدرعات. متذكرين؟ ليه المدرعات دي ما مهمه؟ لا المساله مختلفه صح؟ بعد ثاني فجأة يتكلموا انه جا البرهان ظهر عمل عرض عسكري وين؟ في الجزيره. ليه يا اخي الجزيره دي ليه انتم بتتعاملوا معاها كده؟ ليه يا اخي الجزيره دي يا اخي ما ولايه يا اخي؟ لا ولا الجزيره دمهم كركديه وديل دمهم، والله يا جماعه غايته حاجه مؤسفه يعني. يتكلم كل الاعلام بتاعهم في الميديا انه الدعم السريع لو راجل يخش الجزيره، كان بيستفزوا. الدعم السريع دخل الجزيره. انت بتفتكر كان هدفهم منه يعني كان هم عندهم قوه قاعدين حيواجهوا بها الدعم؟ لا، اللي كانوا بيقولوا كده كانوا دايرين الدعم يدخل الجزيره عشان ما يتوغل في شندي، وعشان ما يمشي في نهر النيل وبالشماليه. نكون واضحين يا جماعه بالكلام ده، والكلام ده ما بمس انسان الشمال في حاجه. ده انا بتكلم عن السياسيين، ناس كرتي والجماعه دي. هسه بنفس الطريقه ولعوها في دارفور هناك. انت عشان تولع فتنه زي في دارفور دي داير شخصين، شخص من اثنين، يا اما يكون الشخص ده ربنا سبحانه وتعالى لما خلقه كده من وتفضل عليه بنوع من البلاده الداكنه جدا، الغباء الضارب في اعماق الغباء وجذور الغباء ودي. واحد من الناس يكون زي ده، ولا يكون زول نفعي براجماتي، زول داير ياكل بس ما اكتر. اليوم الناوي تتوفر فيه الاثنين، في الغباء ما شاء الله تبارك الله يعني قناطير المقنطره، وفي الاجرام اللي انه بيبيع اهله بيبيع اي حاجه. مناوي ده زول ما زول عنده نظره وطن يعني ولا ويتابعوا. انت الان شوف كلامي ده غلط وتابعوا، لكن حتى بالايام حتتذكر الكلام ده كلمه قال استلوا الزروق وقال. فالمهم قاموا ولعوا الفتنه دي في دارفور. قصه دارفور دي ما لقاها اليوم من الايام القائد محمد حمدان قال البرهان قبل ما يهرب يعني يجري يدخل في البيدروم، فقال له يا اخي الحرب اللي قومتوها في دارفور بالظلم دي حتقوم هنا من الترابيزه اللي احنا قاعدين فيها، والكلام ده طلعت لايف 2020 قلته كويس. طيب الان ولعوها في دارفور عشان الدعم السريع ما يخش وين؟ نهر النيل والشماليه. ثاني عشان يعطلوا الدعم السريع، وحتى في عدد كبير من ابناء الهامش بيجوا يقولوا انه ليه الدعم السريع ده ما داير يتوغل قدام؟ ليه يخش في دارفور ويحارب في دارفور ويحارب في الجزيره، ولما نيجي نهر النيل ما يمشي، ولما نيجي الشماليه ما يمشي؟ الكلام ده الان حاصل يا جماعه والله العظيم جدا. انا اتكلم معاكم، انا داير الحرب تجيب. انا احمد اللي بتكلم ده لا اتمناه يدخل نهر النيل ولا الخرطوم ولا كوبا جوغان، انا اتمناه الان الحرب دي تجيف. الحرب انا عشتها، شفت اهالي عانوا منها قدر شنو، ما بتمناها في شخص اخر. لكن المخطط الان الموضوع الخموا الناس بالمشتركه اللي هي بتاعت دارفور الان وشجعوهم عشان يموتوا، اللي هي اضرب الاكس بالاكس، الكلمه المعروفه يعني. انت البعض منكم قد يكون عارفها كويس، او كثير منكم عارفها ان شاء الله. فشنو؟ الان ولعوا فتنه في دارفور عشان ما تقوم في نهر النيل وفي الشماليه. ده الشغل الماشي. مناوي بينفذ في الهدف ده زي ما قلت لكم، لانه ربنا سبحانه وتعالى من خلق مناوي من عليه بنوع خاص من البلاده، يعني ما بتلاقي. اولا نوع صعب، بلاده داكنه صعبه جدا. واحد. اثنين الاجرام العالي في مناوي اللي هو انه داير ياكل، يدوه قروش ياكل، يحارب مرتزق. عشان كده حميتيه ابعدوا منه، ما نفع معاه. انا قال لك زول تعبان ساي يعني. وبالمناسبه لعلمكم مناوي لغايه امس كان بيحاول يتصل عليه. المهم كويس. ومناوي ده الخدمه المقدمه ايضا بتاعت فتح المربعات في الحرب ويورط الجيش دائما، بالمناسبه هو مقدم برضه خدمه جليله. فشنو؟ الان نفس الخطه دي ولعوا يا ابناء دارفور العقلاء.
الناس زي ما داعمينكم الان عشان تتماوتوا بيناتكم وتصلوا لتسويه ولا خير، ولا داعمينكم عشان تموتوا دائما، وهم هناك قاعدين. المواطن ما دعا على الكلام ده. المواطن بتاع نهر النيل والشماليه كل الحب وكل الاعزاز، لكن السياسي بتاع كثير منهم، ما كل كمان برضه، ما كل السياسيين دعوا. فكل الناس شغلوا انظارهم شنو؟ عينوا هناك على الجزيره. الطيران في الجزيره ما بيضرب، كان في الجزيره ضرب الناس وقتل الناس البيوت، لكن لما جاء في نهر النيل ما يضرب. وكذلك في الشماليه. فهل من معتبر؟ وفي كل الانباء دي ما في مزدجر. نضرب الذكر صفحا ان شاء الله على الموضوع ده، بنشوف في الفتره الجايه الناس هتصل. ويا جماعه بالنسبه للحاجه الاخيره جدا، بالنسبه للقائد قوات الدعم السريع، انا برضو عندي رساله برسلها برضو لكثير من الناس اللي مثلا بيمر عليهم جزء من الخطاب او كده. يا جماعه السيد القائد ده في النهايه هو بشر. الزول ده بكون قاعد بيضرب له تليفون بيقول له ماتوا من حرسك كذا، ماتوا من اهلك كذا، الحرب دي الان حصل فيها كذا، عايش برضه في ضغط عصبي لانها دي حرب. فرجاء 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 يعني في بعض الاخطاء يعني بس تكون ما في زي ما بيقولوا. والقائد ده عليه والحمل الثقيل الان زي ما قال هو الليدر اللي على ظهر الخبوب والطين، والمرحله اللي وصلها هو اقسم بالله في ناس عايزين يموتوا وتمنوا لو انهم توفوا قبل 1000 سنه لما يشوفوا واحد من الهامش يوصل الحته دي. واكثر حاجه تعجبك انه هو ما عنده فكره انسحاب ولا بتاع، لا هو داير يحكم وفوق ليحكم ان شاء الله، والحكم لله العلي الكبير. ايها الساده، لا اريد ان اطيل، ولكن من النهايه نحمد الله سبحانه وتعالى بعدد ما سبحت الانواء واشرق في الارض الضياء وعلت على الارض السماء. وفي النهايه بقول لكم يا اخي حكايتي قلتها وعندكم تركتها فاحفظوها علها تنفعنا جميعا. خلونا ان شاء الله هتشوفوا تاني، هنطلع ان شاء الله ونتكلم كده رغم محاربات الفلول فالمهم هنطلع ان شاء الله. التحيه لرجال القارعه، يا ريت الناس اللي معانا رجال القارعه ولا لا يا جماعه؟ تحيه لرجال القارعه. وحكومه بورسودان تظل حكومه بسيطه جدا، بينما حكومه السلام هي الحكومه